السلام عليكم، معاكم الزين كله. بسوي معاكم سلطة لذيذة ورهيبة خيالية ذقتها بدبي عند مطعم اسمه شاهين، ما أدري يابا شاهين. اتينن، قلت إلا أسويها وفكيت اللغز وسويتها. أول شيء سلقت الساقو، طبعا بس ينتفخ يصير شوي شفاف أغسله. أول شيء أشخله، بعدين أغسله بماي بارد. ضروري تشخلونه بنات وتغسلونه بماي بارد، لأنه إذا ما غسلتيه بماي بارد يلزق. بعدين حطيت عليه لون أحمر، وراح أحط عليه شوية زيت وعصرة ليمونة إذا حابة أو خل عشان يغير الطعم، ما يعطيك الطعم الفاهي الشفاف اللي ما له شيء. بعدين عندي هني بقدونس مفروم، خيار مفروم، نعناع مفروم. وطبعا هني هم مرة ثانية شخلت الساقو، ححط بقدونس مفروم ناعم كأنك بتسوين تبولة، وبعدين راح أحط النعناع المفروم، وراح أحط الخيار المفروم وشمندر مقطع. هي سرها بالشمندر المقطع، وضروري الصلصة الإيطالية، وراح أحط هم ليمون وزيت زيتون وملح. المقادير كلها سجلتها لكم، كبتشروها، لذيذة ورهيبة وشكلها غريب. واخلطها طبعا بعد ما حطيت زيت زيتون، واحطها بالصحن التقديم، الصحن اللي انت تحبينه، وارص فوقه الساقو. المنظر والطعم لذيذ، والكل راح يسألك عنها شنو هالسلطة الغريبة الخيالية. جربوها وما راح تندمون، لذيذة لذيذة لذيذة.